مرحبا كوتش. لقد توليت تدريب المنتخب السويسري لمدة 7 سنوات من عام 2014 إلى عام 2021. هل يمكن اعتبار معرفتك الجيدة بهذا المنتخب، خاصة أن العديد من لاعبيه سبق أن لعبوا تحت إشرافك، ميزة مهمة بالنسبة لك في هذه المواجهة؟ كما أن هناك عددا من لاعبي المنتخب الجزائري يعرفون اللاعبين السويسريين جيدا، إما لأنهم زملاء لهم في الأندية مثل رامي بن سبعيني مع حارس المرمى الذي يلعب في بوروسيا دورتموند، وكذلك فيصل شعيبي وجوان حجام. فهل ترى أن كل هذه المعطيات تمنح المنتخب الجزائري أفضلية إضافية؟ لقد أصبح عالم كرة القدم عالميا ومفتوحا، والجميع يعرف الجميع، ولم تعد هناك أسرار كثيرة. لذلك لا أعتقد أن معرفة كل طرف بالطرف الآخر تمثل أفضلية كبيرة، فأنا أعرف اللاعبين وهم أيضا يعرفونني. يسعدني كثيرا أن ألتقي بهم وأصافحهم، لكن بمجرد انطلاق المباراة يصبح الفيصل هو ما يحدث داخل أرضية الملعب وما يقدمه اللاعبون. أتوقع مباراة صعبة، وللفوز بها علينا أن نقدم أفضل ما لدينا، بل أكثر من 100% أمام منتخب سويسري قوي. مرحبا كوتش. لاحظنا أنه مع تقدم مباريات دور المجموعات تمكن المنتخب من إيجاد حلول هجومية، كما تحسن أداء خط الوسط بشكل واضح. فهل تعتقدون أن مباراة الغد ستشهد أيضا إيجاد حلول على المستوى الدفاعي بما يسمح باستقبال أهداف أقل، أو على الأقل أقل من المنافس؟ الأمر نسبي، فكل شيء في كرة القدم يبقى نسبيا. صحيح أننا استقبلنا عددا كبيرا من الأهداف، لكن من بين الأهداف السبعة التي دخلت مرمانا كان 5 منها بتسديدات من خارج منطقة الجزاء، وهذا يعكس أيضا الجودة الفنية التي يمتلكها اللاعبون المنافسون كما حدث في المباراة الأولى. أما الجانب الإيجابي جدا فهو أننا سجلنا 5 أهداف وتأهلنا إلى الدور التالي، وهذه هي المرة الثانية فقط في تاريخ الأجيال الجزائرية التي ينجح فيها المنتخب في تجاوز دور المجموعات في كأس العالم. علينا أن نستثمر هذا الإنجاز باعتباره دافعا إيجابيا، وأن نواصل التطور كما فعلنا من مباراة إلى أخرى. وكما قلت، فإن مواجهة منتخب سويسرا القوي تتطلب أن نكون في أفضل مستوياتنا طوال 90 دقيقة، وربما أكثر من ذلك. سيد فلاديمير، عشت لحظات كبيرة مع المنتخب السويسري. ماذا يمثل لك أن تواجه هذا المنتخب غدا، ولكن هذه المرة من مقاعد الفريق المنافس؟ ولو طلب منك أن تختار لحظة واحدة فقط من تجربتك على رأس المنتخب السويسري، فما هي اللحظة التي ستحتفظ بها؟ ولماذا؟ أول ما أود قوله هو أن المباراة ليست بين بيتكوفيتش وسويسرا، وهذا أمر ينبغي توضيحه حتى لا يساء فهمه. أعلم أن هناك عناوين صحفية ينبغي كتابتها وتعليقات ينبغي تقديمها، لكن الحقيقة هي أن منتخب الجزائر الذي أدربه حاليا سيواجه منتخب سويسرا الذي سبق لي تدريبه. إنها مواجهة بين منتخبين يقدمان كرة قدم جيدة، وكلاهما يسعى إلى تحقيق نتيجة إيجابية. المنتخب السويسري أعلن رسميا أن هدفه الأدنى هو بلوغ الدور ربع النهائي، أما نحن فقد حققنا بالفعل إنجازين مهمين: التأهل إلى كأس العالم، ثم تجاوز دور المجموعات. سندخل هذه المباراة بكل سرور، ولكن أيضا بعزيمة كبيرة من أجل الفوز ومواصلة المشوار. عيسى مداني، الإذاعة الجزائرية، القناة الأولى. السلام عليكم كوتش، وبالتوفيق إن شاء الله. سؤالي يتعلق بجاهزية المنتخب الوطني لهذه المباراة. بالنظر إلى معرفتكم الجيدة بالمنتخب السويسري، ما أبرز الجوانب التي ركزتم عليها في التحضير لمواجهته، خاصة أن المنتخب الجزائري أظهر تطورا مستمرا من مباراة إلى أخرى؟ كما أود أن أسألكم عن وضعية اللاعب محمد الأمين عمورة. أولويتنا كانت استعادة اللاعبين لطاقتهم بعد المباراة الصعبة أمام النمسا، وهي مباراة استنزفت الكثير من الجهد وكانت مليئة بالمشاعر والانفعالات. بعد ذلك كان التركيز منصبا على فريقنا، وهذا ما سنواصل العمل عليه اليوم وغدا. وكما نفعل أمام أي منافس، فإننا ندرس نقاط قوة الخصم ونقاط ضعفه ونمنحه الاحترام الذي يستحقه، لكن تركيزنا الأساسي يبقى على أنفسنا وعلى تقديم أفضل أداء ممكن من أجل الفوز بالمباراة. مرحبا فلاديمير، أطرح هذا السؤال باسم جميع الصحفيين السويسريين الموجودين هنا. أنا دانييل فيزانتيني من صحيفة تريبيون دوغنيف. أعتذر لأنني سأطرح سؤالا باللغة الفرنسية.
باسم الصحافة السويسرية، أود الإشارة إلى أن هناك صحفيا فرنسيا يدعى كريستوف غليز، وهو معتقل في الجزائر. ولو كان حاضرا اليوم، خاصة أنه يحمل اعتمادا رسميا من الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا، لكان قد طرح هذا السؤال بنفسه. من فضلكم لنلتزم بالحديث عن المباراة فقط. أسئلة تتعلق بالمباراة. من فضلكم، ما رأي فلاديمير بيتكوفيتش في فترات التوقف المخصصة لشرب المياه أثناء المباريات؟ لم أفهم المقصود بالسؤال، ولذلك لا أستطيع الإجابة عنه. مرحبا كوتش، وبالتوفيق في مباراة الغد. بعد الأداء الذي قدمه حارس المرمى أسامة بن بوط في المباراة الأخيرة أمام النمسا، والذي اعتبره البعض أداء متذبذبا إلى حد ما، حيث بدا متأثرا بالضغط ولم ينجح في فرض نفسه بالشكل المطلوب خلال اللقاء، هل تفكرون في إجراء تغيير في مركز حراسة المرمى والاعتماد على لوكا زيدان الذي قدم بدوره مستويات جيدة كلما أتيحت له الفرصة؟ لدينا 3 حراس مرمى، وجميعهم في حالة فنية وبدنية جيدة، وغدا سأقرر من سيشارك أساسيا، وأنا واثق تماما من أن أي حارس سأختاره سيقدم مباراة كبيرة ومستوى مميزا.